ايوه. ما حدا لحقنا يعني، ما اخيرا زبطت معنا قعدة القهوة مثلا. شفتي؟ انه 4 اشهر لا وقتي ولا وقتك عم يزبطوا على بعض. ما عم بتساقي، بس شو بدنا نعمل؟ ليكي هلا كمان عم نتغدى فرد مرة هون. لذيذ الاكل هون كثير، وبعدين كثير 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 بيجوا ناس تقالة. واحذري مين جاي اليوم. مين؟ عرفت من مصادر موثوقة، بتعرفيني قبل ما افوت على المحل بدي اسال وبقبش وبقبش. سياسي او فن؟ سياسي. مين؟ سعادة النايب فلان الفلاني. رولا كثير بحبه. عم تمزحي؟ عن جد؟ عن جد عم تحكي؟ ايه والله جاي لهون؟ ايه ايه، حاجز وجاي. شو بدي خبرك عنه؟ شو هاللذيذ، قد ايه down to earth. لا مش معقول، عم قلك على الارض، على الارض، مع العالم، مع الناس. انا بشوفه بس على التلفزيون يعني وبحبه، بس انه هلا شخصي كمان. اذا على ال TV بتحبيه بدك تموتي فيه هلا، عم بقول مش معقول، اول نايب شايفته بحياتي هالقد down to earth وعلى الارض. لا مش معقول، مش معقول. خي هلا كثير. هلا فينا نتصور معه او شيء؟ فينا نتصور، فينا نتصور معه اكيد. اجا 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 اجا، يا حول، ليكي ليكي ليكي، يا الله ما اهضم. اهلا. تفضل تفضل. هذا على الشمال ساعة النايب. على الشمال، على الشمال. جبنا شيء نشرب. ساعة شو بتحب تشرب؟ حيلا شيء مع شاليموني، بس استحكي. مع شاليموني؟ شاليموني ايه. okay ساعة النايب. هون منيح، هون قاعدة؟ لا حتى قرب شوي، قرب شوي. مرحبا، كيف؟ اهلا اهلا. مرحبا ساعة النايب. اهلا ساعة النايب، عم يسلموا عليك. ايه اهلا مرحبا. يعطيك العافية. نزلوا نصور سوا. ميرسي. تفضل ساعة. شفتي؟ ما قلت لك قد ايه مهضوم؟ كثير down to earth. ايه down to earth ومكتر. ايه معقول؟ شو شكلك بالمرة؟